Salut salut، اليوم غادي نشوفو في هاد la vidéo module comptabilité générale، le chapitre اللي كيكون فيها la facture. غادي نخدمو des exemples في chaque partie غادي تشرح في la facture doit، وغادي نخدمو في الاخر ديال الفيديو غادي يكون واحد l'exemple اللي هو فيه كاع هادوك les composantes اللي غنكونو déjà شرحناهم. الا الحاجة اللي نقدر نقول لك هو غتحط واحد الورقة وستيلو، الحاجة اللي غادي نخدموها كاملين. اول حاجة غادي نبداو بها فهي la définition ديال la facture. قبل في اي حاجة خصنا ضروري كنعرفوا définition ديال ديك الحاجة اللي حنا غادي نخدموا عليها، نعرفوا علاش غنخدموا حنا بعدا. Donc la facture est un écrit obligatoire établi entre le vendeur et l'acheteur. Donc نشرحوا هذيك la facture كتكون ضروريه، كنعتبروها بحال قلنا حجه قانونية اللي هي كتثبت الحق ديال داك ال fournisseur مع داك le client. Donc la facture est un écrit obligatoire établi entre le vendeur et l'acheteur. هنا le vendeur le fournisseur، l'acheteur le client. Et une pièce justificative dressée par le fournisseur pour illustrer les conditions auxquelles il a vendu le bien et service au client. Le comptable ديالنا ما يمكنش يدوز شي écriture لا ما كانش عنده la pièce justificative. Donc ما غاديش يدوز شي écriture ولا ما عندوش الوراق اللي كيتثبتوا داك transaction اللي وقعت، داك التحويل ديال الفلوس ولا ديك السلعة اللي دخلات ولا quelconque. D'accord؟ Donc وهذيك la facture كيكون فيها les conditions، يعني كنهضروا هنايا على l'échéance، يعني شحال باش غادي يخلص داك le client، كيفاش غادي يخلص، la marchandise اللي كاينه. Donc انايا السلعة اللي commandيت شحال ال quantité، désignation ديالها، les prix، اي حاجة كتكون، وكيكون le montant à payer راه كيكون في la facture. Donc كيما قلنا، la facture doit est une facture qui mentionne en général le montant que le client doit au fournisseur. Donc قلنا كيكون فيها le montant اللي خاص، يعني شحال le client خاصو يخلص لهذاك ال fournisseur. Aussi la facture doit est la facture origine et initiale d'une transaction achat-vente. Donc هي الورقة الأصلية initiale اللي كيعطيها ال fournisseur le client في الأول. هنايا كما كتشوفوا معنا un schéma ديال la facture. كاين عندنا deux types، كاين عندنا facture doit و facture avoir. هاد la facture doit علاش كنسميوها بعدا facture doit؟ C'est حيت كيكون فيها ce qu'il doit payer le client ال fournisseur. Donc داكشي اللي خاصو يخلص le client ال fournisseur، داكشي اللي كنسميوها facture doit. Donc غادي نشوفو avec réduction، كنهضروا هنايا على les 3 R و l'escompte. Avec majoration كنهضروا هنايا على la valeur، كنهضروا على TVA. كنهضروا على ال facture avoir في le cas ديال retour de marchandises، avec réduction supplémentaire. اول حاجة غادي نبداو بها فهي la facture doit sans réduction. Facture doit sans réduction بحال مثلا facture achat-vente à crédit. غادي نحاولوا نشرحوا هاد la facture doit achat-vente à crédit بواحد l'exemple. Donc le 10 mai، Imen vend à Karim des marchandises au prix de 7000 dirhams, facture numéro 365 payable dans 2 mois. Travail à faire, c'est enregistrer cette facture chez Iman et chez Karim. Donc l'enregistrement اللي غادي يكون عندنا فهو chez Iman اللي هي ال fournisseur، vente de marchandises 7000، le client 7000، قلنا ال vente c'est à crédit. Chez Karim اللي هو le client، هنا عندنا achat de marchandises 7000 وعندنا le fournisseur اللي هي 7000. La partie 2، عندنا la facture achat-vente au comptant، donc يكون le paiement sur place. Le 15 avril, Iman vend à Karim des marchandises au prix de 6500 dirhams. Facture numéro 367, réglée immédiatement en espèces, donc la caisse. Enregistrer cette facture chez Iman et chez Karim. Donc l'enregistrement اللي غادي يكون chez ايمان fournisseur, c'est vente de marchandises, la caisse, غيدخلوا لينا الفلوس وغادي نشوفوا l'enregistrement عند le client. Donc عند le client اللي هو كريم, achat de marchandises, paiement au comptant, donc c'est la caisse, غادي يخرجوا لنا منهم الفلوس. غادي نشوفوا دابا avec réduction, facture doit avec réduction. غادي نبداو ب les réductions commerciales. Donc عندنا هنايا remise, rabais, ristourne. Déjà كنت شرحت هادو في un reel حطيتو في انستغرام وفي تيك توك, فيسبوك حتى هي. Donc غادي نحاول ندير une autre vidéo غنشرحو هاد les 3 R مع l'escompte باش يكون داكشي باين، نخليوهم une partie بوحدو. C'est bon. Donc هنا غادي نهضروا عليهم يعني بطريقه اللي brièvement. غادي نبداو ب les 3 R. Donc عندنا ال remise. ال remise هو معروف، كيتعطى ديما. ال remise كيهضر حتى هو على، كنهضروا على l'importance ديال ال client، يعني الاهميه ديال le client, ال quantité اللي كيشري من عندك, d'accord. بالنسبه لل rabais، ال rabais فاش كتكون الشركه كدير une erreur مثلا، ولا فاش كيكون retard، يعني كتعطل باش تليفري السلعه، ولا كيكون شي défaut مثلا في ديك السلعه، هنا كنهضروا على ال rabais. Donc كاينه ristourne. Ristourne فهي حتى هي كنهضروا على l'importance ديال le client، يعني الاهميه ديال داك le client عندنا، le chiffre d'affaires اللي كيحقق. ولكن الفرق بينه وبين ال remise، فال ristourne هنا كنهضروا على la durée. Donc هذاك ال ristourne شحال المده باش دار معايا هذاك le client داك ال chiffre d'affaires. Donc كنهضروا شهرين ولا 3 شهور، هذيك المده، هنا كنهضروا على ristourne. Donc هذا هو الفرق بينه وبين la remise. غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نحسبوا هاد les remises، في هاد les réductions في la facture. Donc اول حاجه غادي نلقاوها، كنلقاو le montant brut، تحت منه كيكون هاد les réductions. Donc net commercial شنو كيساوي؟ كيساوي لنا ال montant brut ناقص ال réduction commerciale. Réduction commerciale شنو كتساوي؟ غادي ناخدو داك ال montant brut ونضربوه في le taux ديال ال réduction. مثلا عطاوني واحد ال rabais فيه 10%، 10%، غناخدو داك ال montant brut غادي نضربوه في ديك 10%، هذاك هو ال réduction commerciale. ونطبق القاعده، net commercial كيساوي داك ال montant brut اللي الفوق نقصو منه هذاك ال montant اللي خرج لينا. واحد الحاجه ضروريه خصنا نردو ليها البال، هاد les réductions فكيكونوا خصنا نحترموا التسلسل ديالهم. Donc عطاوني ال remise الاولى، عطاوني ال remise الثانيه، عطاوني ثلاثه ال remises مثلا، فكنمشيو مع الترتيب، الاولى، الثانيه، الثالثه. شي مرات مثلا كيكون شي exercice كيديروا لك virgule، انت ما كتردش البال ولا كيسحب لك بلي مثلا غلطوا. لا، كنحسب ال réduction الاولى ديالي، كندير net commercial الاول ها شحال كيساوي، كنعاود نحسب ال réduction الثاني، ها هي ال net commercial الثانيه شحال كتساوي، ال réduction الثالثه، ها هي ال net commercial الثالثه شحال كتساوي، عاد كندوز les réductions financières. وديما les réductions commerciales كيسبقوا les réductions financières, d'accord. Donc نردو البال لهاد القضيه باش منين نكون خدام نعرف شنو تندير. جينا la réduction financière. Réduction financière، هنا كنهضروا على l'escompte. شنو هو l'escompte؟ L'escompte هو باش كنشجعو هذاك le client اللي كيخلص قبل l'échéance ديالو. انا مثلا شرا من عندي السلعه، عنده شهر باش يخلصني ولا شهرين، هو جا خلصني قبل الوقت، donc انا كنعطيه داك l'escompte، كنشجعو باش ديما يولف يخلصني قبل الوقت. مزيان. Donc حنايا كشركه، الهدف، حنايا كنبيعو شي سلعه ولا شي service، الهدف ديما ان ال paiement يكون دغيا، يعني الفلوس تدخلني دغيا باش نانفيستيها في حوايج اخرين. Donc انا داك le client une fois كيخلصني قبل الوقت، هنا كنهضروا على l'escompte. مزيان. كنهضروا هنايا escompte accordé، يعني انايا غادي نعطي لداك le client، غنعطيه واحد l'escompte. هنا كنهضروا على escompte accordé. بالنسبه ليا انايا ك client، مشيت خلصت قبل الوقت، فكان كتسمى escompte obtenu، يعني انا خديت هذيك l'escompte. غادي نجيو ل كيفاش كنحسبوا هاد réduction financière. Donc راه بحالو بحال réduction. commercial، كاين حتى شي فرق. Donc ال net financier شنو تيساوي؟ تيساوي ال net commercial ناقص l'escompte. هذاك l'escompte شنو تيساوي؟ ال net commercial كنضربوه في le taux ديال l'escompte. مزيان. Donc عندي ال net commercial غادي نضربو، مثلا عندي l'escompte عطاوني فيه 5%، هذاك ال net commercial نضرب في 5% راه غادي يعطيني ال net financier. Donc نطبق غير القاعده، نحطها قدامي ونطبقها. باقيين مع la facture droits avec réduction. هنايا facture droits avec majoration، هنا كنهضروا على la taxe sur la valeur ajoutée en cas de vente. هنا كنهضروا على état TVA facturé و état TVA récupérable في le cas ديال l'achat. Aussi كنهضروا على les frais de transport. كاين عندنا le port forfaitaire و le port Diébourg. هاد le port forfaitaire فهو فاش كيكون هذاك ال fournisseur كي assurer la livraison ديال marchandise من عنده، donc كيقول لك انا غادي نوصل لك ديك السلعه. وكيكون port Diébourg اللي كياخذ un intermédiaire، donc كيمشي لواحد الشركة ديال التوصيل، كيقول لهم اودي غادي توصلوا لي هاد السلعة le client ديالي. هاد port transport نقدر نديرو عليه une vidéo نشرحوه اكثر. Pour l'exemple, l'entreprise Karim adresse la facture N numéro 122 suivante à son client Iman. Donc غتبقاو تسمعوا هاد ايمان بزاف. غادي نخدمو هاد la facture من le montant brut حتى لداك ال net à payer. Donc le montant brut عندنا هنايا هو 15,000، 15,000. La remise هي 10%. شنو قلنا في القاعده؟ قلنا القاعدة كتساوي، باش كنحسبوا la remise ديال 10%، كناخذوا ال montant brut كنضربو في le pourcentage، donc هو le taux ديال remise. Donc غادي ناخذوا 15,000 fois 10%، داكشي اللي عطانا فهو la remise ديال 10% اللي هي 1500، كنحطوها تما. نجيو نحسبو ال net commercial. Donc ال net commercial قلنا هو ال montant brut ناقص ال montant de remise. Donc هنايا 15,000، كناخدو 15,000 ناقص 5000 غتعطينا 13,500. دابا غادي نحاولو نحسبو l'escompte. عندنا هنايا l'escompte اللي هو 1%. Donc القاعدة حتى هي نفس الحاجه، ال montant مضروب في le taux، montant brut مضروب في le taux ديال l'escompte. Donc 13,500 غادي نضربوها في 1% وغادي تعطينا 135. Donc ال net financier شنو تيساوي؟ ال net commercial ناقص ال montant ديال l'escompte. Donc 13,500 ناقص 135 فهي غادي تعطينا 13,365. هاد 13,365 فهي ال net financier. غادي نجيو le port forfaitaire. Donc هنايا déjà محسوب، كاين في la facture اللي هو 1500. غادي نخرجو le montant hors taxe، donc كنجمعو net financier مع le port forfaitaire غادي يعطينا 14,865. غادي نجيو la TVA. Donc la TVA كيفاش كنحسبوها؟ هو ال montant hors taxe مضروبة في le taux de TVA. Donc 14,865 مضروبة في 20% تعطينا 2973. Donc غادي تاخدو غير calcul وغادي تتبعو معايا هادشي وان شاء الله راه غادي تفهموا. غادي نجيو لل net à payer دابا. Donc ال net à payer فهو كيساوي ال montant hors taxe اللي déjà حسبنا اللي هو 14,865، وغادي نزيدو عليه TVA حيت كنحسبو حنايا ال montant TTC. Donc ال montant hors taxe زائد TVA ديالو اللي هي 17,838. Donc هاد la facture غادي نحاولو ندوزو ليها l'enregistrement comptable ديالها. Donc chez كريم اللي هو le fournisseur غادي ندوزو vente de marchandises اللي هو 13,500، ال net commercial اللي لقينا في la facture ديالنا. غادي ندوزو 7127 اللي هو vente de produits accessoires. 1500. Donc هنا كنهضروا على transport. علاش دوزنا produits accessoires؟ حيت هذاك ال fournisseur ما كتكونش هذيك l'activité ديالو، donc هو غير assura داك transport. 4455 état TVA facturée اللي هي déjà حسبناها 2973. Pour les clients, le client فيه كندوزو 17838 اللي هو ال net à payer TTC اللي خصو يخلص. Pour l'escompte accordé فهو راه ديما تيكون كندوزو ليه l'enregistrement ديالو. Par contre, les 3 R ما تيدوزوش في la facture doit، كيدوزو في la facture avoir. كندوزو 135، هذا هو l'enregistrement عند ال fournisseur. دابا غادي نشوفو l'enregistrement عند le client. Pour le client اللي هي ايمان، achat de marchandises, transport sur achat, état TVA récupérable sur charge, les montants déjà شرحناهم في عند le fournisseur. Pour le montant اللي غادي ياخذ ال fournisseur، bien sûr هادي باينه 13875. Pour escompte، هنا كنقولوا escompte obtenu، donc انا اللي خديته هو 135. فهاد l'exemple غادي نخدمو la facture فاش كيعطوك غير net à payer TTC، وهنايا في هاد l'exemple مثلا عطاونا le port forfaitaire اللي هو hors taxe. كيفاش كنحسبوه؟ اول حاجه كنعرفو الا بغينا ال hors taxe فهو كيساوي TTC على واحد زائد le pourcentage, le taux ديال TVA. Donc hors taxe هنايا كيساوي لينا هذاك ال montant TTC اللي عطاونا اللي هي 17838 مقسومه على واحد زائد 20% اللي هي ديال TVA، غادي يعطينا 14865. غادي نحطوه في montant hors taxe، donc نحسبو عليه TVA ديالو اللي هي 14865 مضروبه في 20% غادي تعطينا 2973. مزيان، حتى لهنا مزيان. Donc غادي نحاولوا نخرجوا net financière. حنا في الاول فاش بغينا نحسبوا ديك la facture الاولى كيفاش لقينا le montant hors taxe؟ درنا ال net financière، زدنا عليه ال port forfaitaire، عطانا ال montant hors taxe. دابا غادي نديرو العكس. Donc net financière شنو كيساوي؟ كيساوي لنا نت، كيساوي لينا هذاك ال montant hors taxe ناقص هذاك le port اللي هو 1500، غتعطينا 13365. Donc انا دابا عندي ال net financière، غادي نحاول من هذاك ال net financière غادي نخرج منه ال net commercial. Donc القاعده شنو تتقول؟ القاعده كتقول net financière كيساوي لنا ال net commercial ناقص le taux ديال escompte اللي عندنا هنايا ديال 1% مضروب في ال net commercial، d'accord؟ باش هو كنخرجو ال net financière. Donc غادي نجيو غادي نخدمو بنفس القاعده. Donc ال net financière كيساوي لنا ال net commercial كما قلنا ناقص ال net commercial مضروب في l'escompte. Net financière غادي نحاولو غير نعملو هنا باش تبان ليكم. فاش كنا باغي نحسبو ال net financière شنو كنا كنديرو؟ كيكون عندك ال net commercial ياك، كتضرب باش كتحسب l'escompte كتضرب داك ال net commercial في داك le taux ديال 1%، داكشي اللي عطاك. Donc كدير net commercial ناقص داكشي اللي خرج لك في l'escompte ديال 1%، كيعطيك كتنقص ال net commercial من داك ال montant كيعطيك ال net financière. حنايا داكشي اللي غادي نخدمو به. Donc هنايا غنحاولو نعملو بال net commercial حيت معاود عندنا هنايا. Donc فاش غادي نعمل به، فاش غادي نحيد ال net commercial الاول غادي يبقى عندي واحد. Donc واحد ناقص شنو غيبقى ليا تما؟ يبقى ليا pourcentage ولا le taux plutôt، le taux ديال l'escompte. هنايا غادي نحاول نخرج ال net commercial. Donc غادي نديو داك واحد ناقص l'escompte, le taux ديال l'escompte للجهه الاخرى. بما اننا عندنا الضرب بلا مشى الجهه الاخرى غادي يولي قسمه. داكشي اللي درنا، غادي نديرو application numérique وغادي يخرج لينا ال net commercial اللي هو 13500. مزيان، باينه. Sinon ما بانش ليكم تقدروا تخليو ليا les questions ديالكم، انا غادي نجاوبكم. غادي نجيو دابا حنايا عندنا حسبنا ال net financier خرجناه، d'accord؟ خرجنا net commercial. غادي نخرجو منين عندنا net commercial، غادي نحسبو عليه داك 1% ديال l'escompte، هادي باينه. غادي نحاولو نخرجو دابا ال montant brut. نفس الحاجه، بما اننا عندنا net commercial فغادي نبداو. Donc net commercial شنو تيساوي؟ كيساوي لنا ال montant brut ناقص ال montant brut fois le taux ديال remise. Net commercial غادي نحاولو نعملو عاوتاني بنفس الطريقه، نحاولو نعملو بال montant brut، غادي يبقى ليا واحد ناقص le taux ديال remise. بما اننا بغينا ال montant ديال remise، كما ال montant ديال brut plutôt، كما قلنا كان عندك الضرب دوزتيه الجهه الاخرى فغادي يكون عندك القسمه. غادي نديرو application numérique وغادي نخرجو le montant brut ديالنا اللي هو 15,000 نيشان. Donc واحد الحاجه، قليل فاش كيكون la facture مثلا كيكون فيها دوك les montants كيخرجوا بالفواصل، كتكون قليل، حيت يعني ما حدك غادي تبقى تحسب غيكونوا الفاصله بزاف، تقدر حيت quand même كيبقاو هذوك راه فلوس. Donc الا فهمتي هاد l'exemple، فهمتي كيفاش تقدر تخرج هاد la facture. Donc une fois تبان لك هاد la facture، c'est simple، tant que قدرتي تخرج la facture doit فغادي تقدر تخرج هاد la facture avoir ولا plutôt هاد la facture doit بطريقه سهله جدا. Donc غادي تحط غير ورقه وستيلو، غادي تتبع هادشي اللي قلت لك وغادي تفهم. Sinon عندكم des questions تقدروا تخليو ليا، انا راه كنجاوب، sinon ما جاوبتش هنايا راه كنجاوب في انستغرام. Donc ها هي la facture، ال montant brut 15%، 15,000، نضربوها في ديك 10% غتعطينا 1500. Net commercial غادي يساوي لنا 15,000 ناقص ديك 1500، غادي يعطينا 13,500. بغينا نحسبو l'escompte ديال 1% فهي غادي ناخدو 13,500 مضروبة في 1% غيعطينا 135. Net financier كيساوي لنا net commercial ناقص داك l'escompte اللي هي 13,365. Pour forfaitaire راه déjà عطاوه لينا في التمرين، donc 1500. فاش غادي نبغيو ال montant hors taxe، كنجمعو net financier اللي هو 13,365، غادي نزيدو عليه 1500، غادي يعطينا 14,865. Pour la TVA ديال 20%، غادي ناخدو ال montant hors taxe، غادي نضربوه في ديك 20% اللي هي 2973. Net à payer TTC، غادي نجمعو ال hors taxe مع TVA اللي هو net à payer TTC 17,838. وصلنا للاخر ديال la vidéo. الا عجبك la vidéo ما تنساش تخلي ليا like. كان عندك شي سؤال خليه ليا في les commentaires وانا ان شاء الله غادي نجاوبك.